Salam alaikum les étudiants ديال الباك وبالضبط كناتاكيو لا فيليير ديال سيونس مات A et B. C'est bon? Donc les deux filières bien sûr. Alors بالنسبه لا سيونس زيرو شنو غادي نحاولوا نديروا فيها اليوم؟ دونك غنحاولوا نعرفوا لو بروغرام ديال سيونس مات باش يكون عنده واحد الدرايه انه منين غيبدا وفين غيسالي، ما يبقاش غير غالي وما عارف والو. الوغ بالنسبه لو بروغرام في هاد لا سيونس زيرو شنو غادي نحاولوا نديروا فيها؟ غنحاولوا نعرفوا لا بارتي ديال لي فونكسيون. فوالا دونك كيف ما كتعرفوا البلوك الاول اللي غادي يكون عندكم هو لي فونكسيون. فوالا البلوك الثاني اللي غادي نهضروا عليه هما لي سويت كما تنقولوا حنايا لي سويت نيميريك. فوالا لي سويت نيميريك. والبلوك الثالث اللي غادي نهضروا عليه هما لي نومبر كومبلكس. فوالا والبلوك الرابع غادي يكون هما لي ستركتور الجبريك. فوالا لي ستركتور الجبريك. الوغ هذا هو البروغرام ديال سيونس مات جينيرالمون، وعاد كاينه في الاخر لي بروبابيليتي. دونك كاين لي بروبابيليتي هذا سي لو بروغرام ديالاش لو بروغرام ديال الناس ديال سيونس مات. الوغ بالنسبه للتنقيط كيفاش تيكون؟ الوغ ما بين لي فونكسيون و لي سويت دونك تقريبا في الناسيونال كتكون عليهم 10 بوين. فوالا 10 بوين يعني بريسك تقريبا دونك كما تنقولوا 50%. دونك غنشرح لكم بروغرام نورمال سافو دير ديال انك تقرا الباك في ايطا نورمال، ما غاديش يكون في لي كا اللي كانوا قبل ديال كوفيد اكسيتيرا. لي نومبر كومبلكس تيكون عليهم ما بين 3 بوين و 4 بوين جينيرالمون. لي ستركتور الجبريك دونك تيكون عليهم تقريبا نسينا واحد البلوك هنايا غنزيدوه ديال لاغيتميتيك. الوغ لاغيتميتيك فوالا. الوغ لاغيتميتيك تيكون عليه تقريبا entre 2 et 2,5 points. Voilà. Structure entre 3 et 3,5 points. Voilà هذا هو البروغرام. هذا تيكون جينيرالمون في الراتراباج. مي واخا تيكون جينيرالمون في الراتراباج ضروري حنا كنضطروا نديرو فاش كنضطروا نديرو في البروغرام نورمال. علاش؟ حيت ما كاينش شي مذكره كتقول لك بلي ان لي بروبابيليتي تيكونوا في الراتراباج. دونك حتى هو داخل في الاطار المرجعي ديال لي سيونس مات. واخا نرجعوا دابا للاخر البروغرام. الوغ بالنسبه لي فونكسيون شنو هما لي فونكسيون؟ الوغ لي فونكسيون تقريبا غنكملوا على داكشي ديال السيزيام. غير واحد لا نوت غادي نزيدها بالنسبه لي زيتيديون ديال الباك يعرفوها، سي كو انا ملي غادي ندير دي كور في لاشين يوتيوب بيان سور راه غنعتبركم على اساس سيزيام راه ما قاريين والو، يعني غادي نبداو ازيرو. صافي سي كلير. دونك هذه مساله مهمه وردوا منها البال الله يرضي عليكم. دونك غنعتبركم على اساس ما قاريينش باش هكا تقدروا تتبعوا معايا وما تلقاوش شي بروبليم في البروغرام ديال الباك. الوغ دابا نمشيو لي فونكسيون. الوغ لي فونكسيون بيان سور حنا ملي كنبغيو نهضروا على لي فونكسيون ولا نديروا ايتود ديال الفونكسيون ولا غنتخاصيو لا كورب ديالها، ضروري غيتخصنا اول حاجه نعرفوا هي الدومين ديفينيسيون ونعرفوا لي ليميت او بورن. علاش؟ باش نقدروا نحكموا لا فونكسيون يعني اون غروسو مودو. ثاني حاجه هاد لا فونكسيون ملي كنرسموها ضروري هاد لا فونكسيون خصنا نعرفوها واش سي فونكسيون كونتوني ولا سي فونكسيون اللي كتقطع. ممكن نلقاو اون فونكسيون كتقطع في واحد لو بوين دوني اكس 0. اذا هنايا غيتخصنا جوج ديال لي زانفورماسيون لي ليميت او بورن ويتخصنا نعرفوا لا كونتينيتي. الوغ لو بروميير شابيتر غادي يكون هو شكون؟ هما لي ليميت بيان سور وموراها غادي نشوفوا لا كونتينيتي. فوالا دونك ابخي بيان سور غادي نحتاجوا سكون ابل لا مونوتوني، نعرفوا لا فونكسيون واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. اذا ضروري غادي نحتاجوا شنو؟ الشابيتر ديالاش ديال ديريفابيليتي. تري بيان. الوغ موراها bien sûr on va faire une étude ديال les fonctions. يعني غادي نشوفوا la convexité, la concavité, غادي نشوفوا انا وياكم les asymptotes, les tangentes et après le tracé ديال les courbes. Alors هنا on va passer au chapitre 3 اللي غادي يكون فيه étude des fonctions. Voilà, étude des fonctions. Donc on va travailler
كاع لي بلوك ديالاش ديال ليتود من كونفكسيتي وحنا غاديين حتى نوصلوا لو تراسي. بيان سور هنايا غادي نوضح واحد المساله، غادي نشوفوا الله يرضي عليكم واحد جوج ديال لي فونكسيون اللي هما هادو اكس فلاش لا راسين انيام دو اكس، دونك سكون ابل لا راسين انيام انا نشرحها من بعد، وغادي نشوفوا اكس فلاش ارك طونجون دو اكس. فوالا دونك هادي دو فونكسيون غادي نديروا لهم ليتود، دونك غادي يكونوا جدادين عندكم في الباك وانا غنوضح لكم. ارك طونجونت ما هي الا الداله العكسيه ديال الطونجونت صافي، وبالنسبه لا راسين انيام دو اكس ما هي الا الداله العكسيه ديال اكس اس ان. يعني حنايا ملي غنبغيو نديرو ايتود دي فونكسيون غادي نهضروا على واحد لابارتي اللي كنسميوها لي فونكسيون ريسيبروك، وهنا غادي نهضر على على هاد لي دو تيب دو فونكسيون. بيان سور كاين دوطخ فونكسيون بحال ارك سينوس ارك كوسينوس، الله يرضي عليكم سي او بروغرام. الا لقيتو شي بروف كيخدمهم خليهم ليه، ما عندك ما دير بهم، لان علاش ما داخلينش في الاطار المرجعي عندكم. غتلقاوهم في شي كتوبه بلا ما نقول السميه ديالهم، ولكن دير في بالك بلي انك ملي كتقراهم راك كتضيع غير الوقت وكتقرا شي حاجه اللي ما عندكش نهائيا في البروغرام ديالك. واخا ما عليناش نكملوا. ثاني حاجه ولا البروك الرابع اللي غادي نقراوه اون فا ايتوديي واحد كما تنقولوا حنايا واحد لي دو تيوريم كي سون تري امبورطون. دونك كاين تيوريم دو رول فوالا، وكاين تيوريم زاك خواسمون فيني طاف. دونك هذا الشابيتر ما كنفوتش فيه تقريبا واحد 20 مينوت او ماكسيموم بليزابليكاسيون ديالو بكلشي. الوغ هنا هذا التيوريم دو رول تيوريم زاك خواسمون فيني شنو هو لوبجيكتيف ديالو؟ لوبجيكتيف ديالو هو اننا نقدروا نلوكاليزيو دي طونجونت اللي صعيب نعرفوهم فين كاين بالضبط، مي نقدروا نلوكاليزيوهم دي طونجونت سوا اوريزونتال سوا دي طونجونت اوبليك. حنا غادي نشوفوا من بعد اون ديتاي هادشي شنو فيه. Alors après, on va travailler les deux types de fonctions qui sont classiques, les logarithme népérien ln et après exponentielle. Après, ln et exponentielle sont des fonctions particulières, donc on va voir les formules ديالهم ومن بعد غنبقاو نديرو لهم les études, غنبقاو نخلطوهم مع arc tangente, مرة مع la racine énième, etc. Après, غادي يجي واحد le cours très important اللي هو les primitives, voilà, les primitives et les intégrales. Ça marche, les intégrales. Donc, ce sont des chapitres. Donc, les primitives et les intégrales. شنو هو الهدف ديال les intégrales؟ هو أننا نحسبوا n'importe quelle surface بغيناها. الوغ لاحظتوا معايا مزيان ملي كتبغي تحسب سيرفاس ديال سيركل ولا سيرفاس ديال كاري شي حاجه اللي هي سهله، ولكن شي سيرفاس مثلا بحال هكا كيلكونك كيما بغات تكون، يعني شي سيرفاس كيلكونك بحال هكا دونك صعيب نحسبوها لان ما عندناش اون فورمول بيان بريسيز. دونك شنو كنستعملوا جينيرالمون؟ كنستعملوا لي زانتيغرال، وهنا كتكون وصلتي للوبجيكتيف اللي بغينا نديروه. ابخي كندوزو لي سويت نيميريك، دونك الشابيتر اللي موراها دونك نقدروا سويت نيميريك نديروه في النص وعاد نكملوا موراها التيوريم دو رول ال اكسبونسيال بريميتيف، نقدروا نساليو هادو عاد نديروا لي سويت. المهم حنا لو بروغرام كنادابتيوه باش نساليو البلوك الاول كامل، عاد كندوزو موراها لي نومبر كومبلكس. لي نومبر كومبلكس فيه دو بارتي، دونك فيه لا بارتي 1 حنا غادي نشوفوا شنو هي لا بارتي اناليتيك، وفيه لا بارتي جيومتريك دونك لا بارتي 2 فوالا. بالنسبه لاريتميتيك ما غنحتاجوش داكشي ديال الباك. الوغ بالنسبه لنا حنايا غنحاولوا نديروا شنو في لاريتميتيك بلوتو ما غنحتاجوش داكشي ديال السيزيام، مي داكشي ديال الباك اللي غنعطيكم سي سوفيزون وغادي ندير فيه دي رابيل ديال السيزيام. دونك لاريتميتيك ما تبقاوش كيف ما تنقولوا تاخذوا عليها واحد الفوبيا، واحد تجيكم منها واحد كيما واحد التخوف كبير، يقول لك لا لاريتميتيك ما كنتش كنفهمها في السيزيام وهادشي الا كنتي قاريها. في الباك لا، في الباك كيحطوا داكشي تيبيك سو فورم دي تيم، خصني نكون عارف لي تيم ديالو كومون اكسبلواتي دوك لي فورمول. دونك بيان سور غنعطيكم واحد لو اللي هو très important bien détaillé. Alors les structures algébriques فيه جوج ديال لي بلوك تا هو، فيه ال LCI وفيه ال LCE، ça veut dire فيه loi de composition interne et les lois de composition externe. دونك حنا غنقولوا structure algébrique c'est un chapitre اللي هو جديد عليكم، فيه واحد لو تيم كي ديفيرون بارابور داكشي اللي قريتو في السيزيام والسانكيام، ولكن سي شابيتر اللي هو ساهل ما صعيبش وقواعد. دونك اون فوا تعرف القواعد ديالك غتلعب بهم، لان شنو هو سيونس مات؟ سيونس مات واخا قواعد جداد، الهدف ولا اللي كيميز سيونس مات ليتيديون سيونس مات هو ان خاصو يعرف يمانيبيلي دوك القواعد ويعرف كيفاش يكسبلواتيهم. الوغ بالنسبه لي بروبابيليتي كما قلت لكم هذا لو شابيتر هذا مستبعد انه يتحط في الناسيونال، مستبعد جو دي با كو انه راه ما كاينش بروغرام، كاين في البروغرام ولكن غير مستبعد با بلوس.
صافي. ودون تو لي كا حنا غادي نقراو وغنديروا لي زابليكاسيون ديالو. دونك فوالا هذا هو البروغرام يعني بالسلم ديال التنقيط ديالو حسب الاطار المرجعي اللي عندكم في البروغرام ديالكم. لو كونساي اللي غادي نعطيكم سي كو كاين دي بروف ما غاديش نقول شكون وما غاديش نقول حتى ليسي. الوغ كاين دي بروف اللي كيبقاو يديروا مثلا لي فونكسيون ليميت ديريفابيليتي ايتود دي فونكسيون ابخي كينقصوا ديريكتومون نومبر كومبلكس بارتي 1 ومن بعد كيرجعوا لي سويت يبقاو يلعبوا قشقاش. الوغ هاد القضيه دي ما خداماش لكم نهائيا. علاش؟ لان السيمستر 1 الا قدرتي تسالي معايا السيمستر 1 لي فونكسيون كاملين ولي سويت نيميريك الوغ تقدر ما بين السيمستر 1 والسيمستر 2 تبدا تخدم لي ناسيونو. وهنا غادي نقول لك ما غتضيعش الوقت. باغ كونطخ الا كان شي واحد تبع البروغرام ديالو وخدم شويه ديال لي فونكسيون شويه ديال نومبر كومبلكس وسالا السيمستر 1 وما كمل والو ملي غيبغي يخدم الناسيونال غيوصل لواحد البارتي ما قاريهاش. وهنا كنقولوا بلي ان ما كتكونش ليفيكاسيتي في الخدمه. دونك باش تكون افيكاسيتي غنساليو بلوك باغ بلوك دو تلي سورت انك تقدر تخدم لي ناسيونو. دونك طريقه الخدمه ديالنا سهله. كنسالي لي فونكسيون كنسالي سويت نيميريك اي لي زيكزامبل اللي كندير ماشي نامبورط كيل اكزامبل وانما كندير لي زيكزامبل ديالاش ديال الناسيونال. يعني هكا غتولي كتفاميلياريزي مع لو بروغرام ديالك بشويه بشويه. ثاني حاجه ملي كنضرب لي نومبر كومبلكس لا سيري اللي كنعطيكم انايا ما فيهاش دي زيكزيرس عشوائيين وانما فيها دي زيكستري ديال لي ناسيونو. دونك ما كيجي فين يسالي البروغرام ديال العام حتى كنكونوا ضربنا واحد لو نومبر تري امبورطون ديال لي ناسيونو وتيبقاو دي ناسيون اللي غنوصيكم ما تخدموهمش باش تقدروا ترينيو فيهم وتقدروا تيستيو راسكم فيهم. سي بون عندك تحرق الناسيونو وعندك تخدم دي بارتي من الناسيونو لان علاش ملي كتخدم غير دي كيلكو بارتي من الناسيونال الوغ اوتوماتيكوم ملي كتبغي تعاود ترجع ليه وكتكون ساليتي بروغرام كتلقى راسك حرقتي الفيلم كما تنقولوا. دونك الله يرضي عليكم النصيحه اللي غنعطيكم نساليو بلوك باغ بلوك. كاين دي بروف تبارك الله اللي واعيين بهذه القضيه وفاهمينها وكيديروا بهذا السيستم هذا. الوغ نتمنى لكم حد موفق. دونك اون غروسو مودو هذا هو لو ديتاي. دونك سي لا سايونس زيرو. من بعد ان شاء الله اون فا كومونسي لو بروميير شابيتر افيك دي بتي رابيل ديال سيزيام. دونك كان معكم بروف كتامي مرحبا بكم. ما تنساوش تطاقيو صحابكم وتبارطاجيو مع صحابكم باش كلشي يستافد من لانفورماسيون. الله يوفق. Audio Jungle.